ينفع تحط لي طماطمتين بس بايظين على امك كمان لو ينفع؟ عينيا عشان اعمل بهم سلطه بس. بس دول ما ينفعوش في السلطه يا باشا. ايه؟ دول ما ينفعوش في السلطه. ما ينفعوش السلطه ازاي؟ اعمل اللي قبلك من دوت مديهم لي قال لي ينفعوا السلطه عادي. مين ده اللي قبلي بس؟ انت بتعمل ايه طيب؟ انا هحط لك يا عم انا من عندي. ما انا اسمع بس الاول. بس انا بصراحه معيش فلوس احاسبك. يا باشا انت سايبها على الله يا باشا، انت بتتكلم في ايه؟ يا باشا يا عم- احنا واحد. يا عم ماشي انا واحد وكل حاجه، بس برضه عشان انا ما كنتش جاي عليك. فانت انت بتحط ده انت اكيد بفلوس وانا مش هينفع اجي عليك. مالكش دعوه انت باي حاجه، انا كله تمام ربنا ساترها معايا. ربنا يخليك والله. مالكش دعوه يا باشا. انت مش شغال؟ انا شغال والله جنبك هنا في محل هنا في العباسي. بس شغال الدنيا بس لسه فاهم عشان احنا اخر الشهر فالدنيا بايظه معايا بس. يا باشا على دماغه، لو عايز فلوس برضك عادي. ربنا احنا يخليك اخوات والله. مفيش حاجه يعني ما بينهم وما بينك. طب دمت ايه طيب؟ يا باشا مالكش دعوه، دول ما بيني وما بينك احنا اخوات. ماشي ما انا عارف ان احنا عم اخوات وكل حاجه، بس دمت قد ايه وزن عشان لما يبقى معايا فلوس اجيبهم لك بس. يا باشا اللي انت بتقوله ده عادي. انا عشان ما كنتش جاي عليك. لا عادي. انت اصلا شغال هنا ولا ده المكان ده بتاعك؟ المكان ده بتاعي. المكان ده بتاعك اصلا؟ بتاعي انا وابويا. يعني انت اصلا صاحب المكان يعني؟ اه. انا عشان ما كنتش اصلا حاسس ان انا جاي عليك بامانه يعني. لا يا باشا تيجي عليا في ايه بس؟ يعني طب انت مسامحني فيهم طيب لو خدتهم ومشيت؟ لو مش مسامحك فوق ما كنتش هتتشهر. ربنا يخليك والله. مش عارف اقول لك ايه. انت اسمك ايه بقى؟ اسمي فارس. اسمك فارس؟ اه. حبيبي فارس. مش عارف اقول لك ايه والله عمو كيف الجمال ده. انت على دماغي يا باشا، ولا عايز فلوس برضه؟ لا ولا اي حاجه والله ولا اي حاجه، انا كده تمام قوي. انا بس كنت عايز اجيب لهم اي حاجه للسلطه بس عشان ياكلوا اي حاجه النهارده. لو عايز اي حاجه ثانيه برضه يبقى تعالى لاخوك ومالكش دعوه. ربنا يخليك والله. ما تشغلش بالك باي حاجه. ربنا يخليك والله. مش عارف اقول لك ايه. حبيبك ماشي يا باشا حبيبي. السلام عليكم. انا عايز اقول لك على حاجه. بص امسك كده ثانيه. يا باشا قلت لك روح. ما انا فاش امسك بس عايزك تمسكهم ثانيه بس. انا برضه عشان انت ايه شكلك برضه فاهم لسه بتسترزق يعني. يا باشا انا عشان برضه انا حاسس ان انا اكون جاي عليك. سيبها على الله. مش عارف اقول لك ايه والله. على الله. على الله. مش عارف اقول لك ايه. طب بص انا عايزك. يرزقني ويرزقك. انا عايزك طيب. انا مش عارف، انا مش حاسسك هتزعل مني. لا يا بص باشا انا لابس شنطه هنا ايه اه فوق هنا ايه طلع منها موبايل شايفه كده. انا كنت بصور معاك فكره فيديو. يا باشا انت اخويا. مفيش اي مشكله. مفيش اي مشكله. انت اسمك ايه بقى؟ اسمي فارس. ماشي يا عم فارس. طب انا بص يا عم فارس انا عايزك تقول للناس كلها عنوانك عشان كله بيتفرج علينا هنا يجي لك. على دماغي. عملنا الشيخ حسنين ورا مجلس الضيافه جامع الشيخ حسنين. اسمي محمد، اسمي فارس الزقازيق. اسمك فارس. اه تمام. فيها فارس رقم مثلا لو حد تاه مثلا عايز يتواصل معاك؟ اه في 010 70 51 87 51. اهم حاجه انت مش متضايق مني؟ لا متضايق منك، اللي انت قلت لك زي اخويا. ماشي يا عم. طب كل الصالات نحب ننزل عادي مفيش مشكله صح؟ ازاي يا باشا انت اخويا؟ مفيش مشكله عادي. مش مش عارف اقول لك والله فارس. ماشي يا فارس.